السلام عليكم أصدقائي أعزائي الطلبة والطالبات الأفاضل والفضليات. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي أحسن حال. هذا الفيديو هذا غادي نكمل فيه على الفيديو السابق. كنت خليتها في التيوريم في لو بروميير تيوريم des homomorphismes, c'est-à-dire G quotienté par le quart de F avec F un homomorphisme est isomorphe à l'image. هذا الفيديو هذا غادي نهضر فيه على لو دوزيام تيوريم دي زومورفيزم. دوزيام تيوريم دو زومورفيزم تتعتمد على البروميير تيوريم دي زومورفيزم، حيت في الدوزيام تيوريم دي زومورفيزم تتكون عندنا نفس لي زيبوتيز تقريبا. تتكون عندنا جي جروب، واحد لومومورفيزم غادي من جي فيغ جي بريم، هذا homomorphisme. Le groupe ou H sous-groupe distingué dans G au cas sous-groupe de G. Le premier théorème des homomorphismes تعتمد احنا كنا كنهضروا على G quotienté par le quart ديال هذا F، هذا homomorphisme F. كنا كنهضروا على G quotienté par le quart de F. هنا في الدوزيام تيوريم دي زومورفيزم، حيت كنا كنعتبروا لو كير دو اف كوم سو جروب ديستينغي دو جي، كوم سو جروب ديستينغي دو جي. هنا غادي نبقاو نخدموا ب اش، يعني في بلاصه الكير غادي يكون عندنا اش سو جروب ديستينغي دو جي، يكون عندنا اش سو جروب ديستينغي دو جي. فوالا دونك غنقد نهضر على جي كوسيونتي باغ اش، وعندي هاد كا، هاد كا عندي سولمون سو جروب ماشي بالضروره ديستينغي. نقد نهضر على جي كوسيونتي باغ اش، ولكن جي كوسيونتي باغ كا ما يمكنليش نهضر عليها. علاش؟ لحقاش كا ماشي بالضروره ديستينغي، عطاونا كا غير سو جروب فقط. فوالا دونك خصني هنا بحالي، هادي عندي مربوحه، عندي جي كوسيونتي باغ اش جروب كوسيون. خصني نقلب على لي جروب كوسيون اللي عندي هنايا. فوالا خصني نقلب على لي جروب كوسيون اللي عندي هنايا. فوالا دونك دابا هنا عندي اش، الا مشيت لاش انتر كا، الا مشيت لاش انتر كا، لانترسيكسيون دو دو سو جروب هو سيتي سو جروب. دابا هذيك اش انتر كا راهي انكلو دون كا، راه كاينه في وسط كا. اش انتر كا راه كاينه في وسط كا، و اش انتر كا هو سو جروب دو جي. دابا واش الا كانت اش انتر كا سو جروب دو جي، واش يمكن لي نقول بانها راها سو جروب دو كا؟ سيتادير واش توت سو جروب ديال واحد سو جروب، واش حتى هو سو جروب دو جي. بحال دابا الا كانت عندي جي جروب ياك، وعندي اش سو جروب دو جي ياك، واش الا كانت كا سو جروب دو اش، واش هادشي هذا تعطيني بان كا حتى هي سو جروب دو جي؟ هذا سؤال نطرح، واش حتى كا سو جروب دو جي؟ بلا بسيط اتفرض بان كا ني با سو جروب دو جي. إلا كانت كا ني با سو جروب دو جي، راه او جي par l'absurde. Supposons que K n'est pas ce groupe de G. Et quand K n'est pas ce groupe de G, alors G n'appartient pas à K. Ou quand G n'appartient pas à K, ou G appartient à H. Appartient à H. يعني ليليمون نوتر ديال جي راه هو ليليمون نوتر ديال اش، وانا كنعرف كا سو جروب تاع اش، دونك خص يكون ليليمون نوتر تاع اش اللي هو ديال او جي هو ديال جي، خص يكون دونك سو كي ابسورد باين، حيت ليليمون نوتر هذا ديال اش سي ليليمون نوتر دو اش، دونك راه ما يمكنش تكون اش سو جروب دو كا سو جروب دو اش ليليمون نوتر ديال اش ما تنتميلهاش، سو كي ابسورد باين. فوالا دونك دابا دونك اش انتر كا راه هي سو جروب دو كا،
ou ce groupe de K, ou ce groupe de G. Ou quand ce groupe de G à ce groupe de K. هذه راه باينه. إذا كانت ce groupe de G وهي كاينه في وسط K راه هي حتى هي ce groupe de K. خصها تكون ديك ce groupe. Voilà. Donc دابا premier théorème des homorphismes شنو تقول لك؟ تقول لك بأن H fois K. هاد H fois K إلا كوسيونتيناها par K راها isomorphe à H fois K quotienté par K, H fois K quotienté par K est isomorphe à K quotienté par H inter K. ديال premier théorème des homorphismes. في الفيديو السابق شرحت لكم هذا H fois K، قلت لكم هذا برودوي ديريكت، يعني هذا H fois K لي زيليمون ديالها هما لي زاش بتيت H point fois K avec la loi ديال G tel que H appartenant à H et K appartenant à K. دابا باش نكلي نكوسيونتي باغ هاد K خص تكون K خصها تكون ديستانغي دون H fois K، وخص هاد H انتر K خصها تكون ديستانغي في K. يعني هادو جوج د الحويجات خصهم يتحققوا. دونك باش تمونطري البروميير تيوريم دي زومورفيزم خصك تمونطري بان K distingué dans H fois K وخصك تمونطري بان H انتر K distingué dans K. فوالا هادو هما الحويجات اللي خصك تمونطري. هادو هما الحويجات اللي خصك تمونطري. G quotienté par هنايا G quotienté par هنا H، هنا عندنا H. H دابا إلا كانت H ديستانغي، إلا كانت عندنا H ديستانغي دون H fois K، إلا كانت عندنا H si H distingué dans G. Il y a qu'un H distingué dans G, c'est-à-dire quoi? Quel que soit A appartenant à G, on a A, H, A-1 inclus dans H. Pour montrer que H, montrons que, on a H distingué dans G, signifie c'est-à-dire signifie qu'il soit A appartient à G. montrons que دابا شنو هو السؤال المطروح. دابا انا هذه هي النتيجه اللي خصني نمونطري باش ما تدوخوش. هذه هي النتيجه اللي خصني نمونطري. هذه هي البروميير تيوريم دي زومورفيزم. دونك انا باش نمونطري هذه النتيجه هذه اول حاجه خصني نمونطري بان هذه ديستانكينا. هنا راه اش ماشي كا. خصني نمونطري بان اش ديستانكي دون اش بوان كا وهذه ديستانكي هنا. دونك دابا هنا مونطرون بان اش ديستانكي dans H point K. C'est montré بأن H distingué dans H point K. دابا إلا كانت عندي باش نمونطري بأن هذه هي distingué dans H point K، c'est-à-dire خصني كنت ناخذ قبيلة هذه distingué dans G، كنت ناخذ quel que soit A appartient à G. دونك هنا شنو خصني نمونطري؟ montrons que quel que soit A appartient à H point K. Alors AH A-1 inclus dans H. هذا هو السؤال. باش تكون distingué dans H point K. باش تكون H distingué dans H point K خصنا ناخذ quel que soit A appartient à H point K tel que AH A-1 est contenu dans H. On a H distingué dans G quel que soit A appartient à G. Pour tout A appartient à G. Il est quand هادشي هذا vrai pour tout A appartient à G, en particulier pour A appartient à H. إلا كانت A كيلكونك في G راه كيلكونك حتى في H لحقاش H سو جروب دو G. فوالا دونك راه هادي عندي on a
montrant que كيفاش نديرو نعبروا على هذا الشرح هذا اللي قلت لكم ça est vrai en montrant que quel que soit A appartient à H fois K à H à moins 1 inclus dans H هذه راه فري لحقاش عندي هذه هي quel que soit A appartient à G en particulier pour les A appartient à H donc التعبير كيفاش نعبروا عليها تقول له قبل ما تكتب هذه هي montrant que H distingue donc K on a قبل ما تكتب هذه هي مونطرون سيتادير مونطرون هذه الجمله هذه الجمله هذه اللي كتبت التاليه كاع خص تكون هي الاولى وموراها الجمله هذه الثانيه غتكتب له هذه الجمله هي الاولى وهذه تبعها غتكتب له مونطرون كو اش ديستانغي دون اش بوان كا سيتادير مونطرون كو كيك سوا ا h à moins 1 inclus dans h et on a h distingué dans g signifie que soit a appartient à g à h à moins 1 inclus h en particulier تجي هنا وتدير له en particulier هذه الا كانت ا كيلكونك في الجي راه كيلكونك في اش en particulier pour tout a appartient à h point a h à moins 1 inclus dans h إلا كانت عندي هذه فري كيك سوا appartient à g راه يمكن لي en particulier على les a appartiennent à h point k فوالا وغادي نكون مونطريت بانها ديستانغي دون اش اي ديستانغي دون اش بوان كا نذكركم هذا هو في لا بروف هذا هو السطر الاول السطر الاخر هو عطاته هو الاول وعاد تبع له هذا والكماله هي واعتذر على هذا ما نظمتش هذا هو واخا دابا غادي نكونوا مونطرينا بان اش ديستانغي دون اش بوان كا elle reste à montrer que h inter k est distingué dans k خلاص راها سو جروب دو كا قبل ما تمونطري ديستانغي خصك تمونطري بانها سو جروب خلاص راه باينه بانها سو جروب دو كا هذه قيدوها حتى هي الا كانت كا سو جروب الا كانت كا سو جروب دو جي راها سو جروب دو اش الا كانت كا سو جروب دو اش و اش خلاص راه سو جروب دو جي راه حتى كا راها سو جروب دو جي بلا بسيور هادي راه مهمه يعني توت سو جروب الا كانت كا سو جروب دو اش راه كا سو جروب دو جي الكبير الاخرى راه ديما كاينه شنو هي اللي ديما كاينه الا كانت اش سو جروب دو جي وكانت كا انكلو دون اش اي كا سو جروب دو جي راها سو جروب دو اش هذه راه ديما كاين هادشي اللي قلت شفوي حاولوا تكتبوها تبان لكم حتى قدامك في ورقه دابا كتبها وتبان لك فوالا دابا خصنا نمونطريو بان اش انتر كا مونطرون كو اش انتر كا ديستانغي دون كا بعدا اول حاجه خصو يكون سو جروب اي بيان سو جروب نديرها بعدا هنا سو جروب دو كا اش انتر كا انكلي دون كا ياك اي اش انتر كا سو جروب دو جي حيت لانترسيكسيون دو تو سو جروب حتى هو سو جروب اش انتر كا سو جروب دو جي donc H inter K rah ce groupe de K. D'abord, il reste à montrer que H inter K soit distingué dans K. Il est prêt. Ça montre bien H inter K distingué dans K. باش montrer il est distingué dans K, c'est ناخذ صوره واحد A appartient à K. ونمشي نشوف واش A H انتر K A moins 1 هذه هي خصني نلقاها inclus dans H inter K. هذه خصني نلقاها inclus dans H inter K. فوالا إلا كانت خصني نمونطري بأنها inclus dans H inter K.
il est distingué dans H inter K. Voilà. قبل ما نمونطري هذه الا لاحظتوا معايا بعدا اول حاجه نسيت ما هضرتش عليها. فهذه هي هاد اش بوان كا بعدا اول حاجه خصك تمونسيوني بانها راها سو جروب. ما يمكنلكش تهضر بان هذه تقول لي ستانكي دون هذه وهي ماشي سو جروب. حيت دابا البرودوي ديال دو سو جروب ماشي ديما سو جروب. فهمتيني؟ ماشي ديما سو جروب. دونك خصك تقول بان هذه راها سو جروب بعدا تمونطري بانها سو جروب. راه اش بوان كا راها سو جروب دو جي. علاش؟ لحقاش اش ديستانغي. الا كانت اش ديستانغي راه اش بوان كا سو جروب دو جي. ولا كانت اش كا ايكالا كا اش. جوج الحوايج. الا كانت اش كا ايكالا كا اش ما تبغاش نكتب كلشي هادشي تنقول فما كتبوه عندكم. جوج الحوايج اللي تعطيو لي البرودوي ديال دو سو جروب هو حتى هو سو جروب. جوج الحوايج اما تكون اش ديستانغي و كا ديستانغي اولا وحده فيهم. الوحده فيهم تكون ديستانغي. هذا هو الحاجه الاولى سي سور مون سي. والحاجه الثانيه سي سور مون سي اش كا ايكالا كا اش. قيدوهم عندكم. اذا كانت اش كا ايكالا كا اش راه حتى هي سو جروب دو جي. ولكن دونك دابا هذيك المشكل ديال سو جروب ما بقاش عندنا فيه مشكل. الله يحفظك. ايوا هادشي اللي كاين بالنسبه دابا بقات لنا خصنا نونطريو بان اش انتر كا ديستانغي دون كا. هذه هي اللي بقات اش انتر كا ديستانغي دون كا. كما قلت لكم انا خديت سوا واحد ا ابارتيان جي تيلكو خصني نحسب اش ا موان 1 وفين خصني نلقاه. خصني نحسب اش ا موان 1 خصني نلقاه في كاين في اش انتر كا. هذا هي خصني نلقاه كاين في اش انتر كا. فوالا. دابا ملي خديت هنايا اش انتر كا اش يعني هاد لانكليزيون باش نحصل عليه شنو خصني ناخذ. دابا هذا هو لوبجيكتيف ديالي هو نمونطري هاد لانكليزيون هذا. شنو خصني ناخذ سوا واحد اكس appartient à A H inter K A moins 1. ناخذ هاد الاكس كاين هنا ولا لقيتو هنا صافي راه ديستانغي. الا خديت اكس appartient à A H inter K A moins 1 شنو تيعني؟ il existe واحد y appartient à H inter K. Il existe واحد y appartient à H inter K. Il existe واحد y appartient à H inter K tel que x est égal à y a moins 1. Tel que x est égal à y a moins 1. Voilà. On a x égale à y à moins 1. X égale à y à moins 1. Avec y appartient à h inter k. Il est qu'un y appartient à h inter k, il existe واحد petit h ou petit k appartient à h ou appartient à k tel que y égale à h fois k. C'est-à-dire que y appartient à h inter k. Y est égal à y à moins 1. Avec y appartient à h inter k. دابا الا لاحظتوا معايا بان بين قوسين ا اش
AH inter K A moins 1 est inclus dans H. هذا كاينه في وسط H. علاش؟ لحقاش H inter K كاينه في وسط H. هنا نقدر ندير كاينه في وسط AH. علاش؟ حيت هادي راه انكلي دون اش، ولا ضربت هنا في او ضربت هنا في اي بقى لانكلوزيون فري، و اش ديستانكي دون جي. شنو تعطي لي هادي؟ تساوي اش ا. عندنا اش ديستانكي دون جي، هادي تساوي اش ا. دونك شنو تعني هاد الشيء هذا؟ شنو تعني هاد الشيء هذا؟ تعني بانه إلا كان فين إكس تنتمي، يعني إكس شنو تساوي؟ أ إكغيك، إكس تساوي أ إكغيك، إكس تساوي أ إكغيك أ موان زان. يعني هاد أ إكغيك شنو تتساوي؟ إكغيك أبارتيان أ أش أنتر كا. يعني أ إكغيك تتساوي إكغيك أ. حيت إلا كانت أ إكغيك، أ إكغيك أبارتيان أش، حيت أ إكغيك أبارتيان أش أنتر كا، أ أش أنتر كا، دونك راها أبارتيان أ أش كي إيكال أش كا، دونك أ إكغيك إيت إيكال أ إكغيك. دونك حنا نديرو إل إكزيست واحد إكغيك بريم باش ما نديروش نفس الإكغيك، تيل كو أ إكغيك إيت إيكال أ إكغيك بريم أ. دونك إكس شنو تكون تتساوي؟ إكس تكون تتساوي إكس شنو تكون تتساوي؟ دونك إكس غادي تكون تتساوي أ إكغيك اللي هي إكغيك بريم أ موان زان اللي هي إكغيك بريم، و إكغيك بريم أبارتيان أش. فوالا هنا انطلقت، هنا انطلقت من إكس أبارتيان أ أش أنتر كا أ موان زان، ولقيت إكس اللي هو إكغيك بريم خرج لي أبارتيان أش. دو لانكليزيون، دو أ أش أنتر كا A moins 1 inclus dans H inter. احنا خرجنا l'inclusion. Voilà. Donc هي distinguer. Et par suite distinguer. هذه ما مسحاش حيت دابا الديمونستراسيون ديال راه بدات من هنا. شنو عندنا؟ خدينا بان H inter K se groupe de G. Il reste à montrer que H inter K distingue donc K, soit A appartient à K. ياك AH à moins 1 خصني نمونطريها inclus dans AH inter K à moins 1 inclus dans A dans H inter K. Soit واحد x appartient à H inter K à moins 1, il existe y tel que x égale à y à moins 1. غنجي لهنا هادي كمالة x égale à y à moins 1، جيت هادي هي عندي. دونك هاد existe واحد y بريم tel que a y égale à y بريم a. ونجي نعوض في x هنايا x égale à y بريم a à moins 1. y بريم appartient à h. y بريم appartient à h، ولكن انا y بريم خصني نلقاه appartient à h انتر k باش يكون عندي انكلي دون h انتر k ماشي في h. دابا y بريم فين كاين؟ il existe y بريم فين كاين؟ y بريم كاين في h. انا بغيت y بريم يكون في h انتر k. يلاه لقيتو انا كاين هي في h، بغيت نلقى y بريم appartient à h انتر k. هادي هي فين كاين القلب، حيت تما لانكليزيون اللي خرجت له هو ا اش انتر كا ا موان 1 انكلي دون اش. انا بغيت نخرج لها انكلي دون اش انتر كا.
دونك خصني نلقى ديك إيكغيك بخيم حتى هو أبارتيان كا، حيت إلا كان أبارتيان كا و أبارتيان أش دونك راه أبارتيان أش انتير كا. دابا ديك إيكغيك بخيم هو أبارتيان أش. باش نقول دابا هاد دونك اللي درت هنا انكلي دون اش ماشي انكلي دون كا، انكلي دون اش راه خصني نلقاها انا انكلي دون اش انتر كا. دونك حتى هاد ايكغيك بخيم خصني نقولو بانه ابارتيان كا. الا لاحظتيو معايا شنو عندي انا ايكغيك بخيم، شنو تيفيريفي لي؟ هذا هو ايكغيك بخيم، هادي هي العلاقه ديال ايكغيك بخيم. ا ايكغيك on a AY est égal à Y prime A, c'est-à-dire Y prime est égal à AY A moins 1. كاينه ولا ما كايناش؟ نضرب هنا في A moins 1 ونضرب هنا في A moins 1. A appartient à K، هذه appartient à K وهذه appartient à K، و Y appartient à H inter K. ولكن Y appartient à H inter K راه appartient à K. Donc Y prime appartient à K. هنا لقيت Y prime appartient à H و Y prime appartient à K و X est égal à Y prime. Donc X appartient à H inter K. Donc X appartient à H inter K. هنا هاد لانكليزيون اللي عندي هنا راه غير في اش، هذا راه غير في اش، انكلي غير دون اش. On a x est égal à y prime et y prime appartient à h و y prime appartient à k. ها منين جبناها؟ y prime appartient à k من هنا، حيت y appartient à h inter k. و A هاد ال A راه appartient à K، راه باغ هيبوتيز عندي، و A moins 1 appartient à K، donc le 2 appartient à H inter K. Y prime appartient à H و Y prime appartient à K, donc X appartient à H inter K. Et par suite AH inter K, A moins 1 inclus dans H inter K. Et enfin, H inter K distingué dans K. دابا يمكن لي نكوسيونتي بها حيت هي ديستانغي دون K. دابا يمكن لي نكوسيونتي بها. دونك دابا راه مونطريت بان هذه ديستانغي دون هذه وهذه ديستانغي دون هذه. Il reste à construire les homomorphismes entre les deux. دابا باش نكونسترويو لي زومورفيزم il suffit باش انني نطبق بروميير تيوريم. و بروميير تيوريم نطبقها اونتر كوا اي كوا، نطبقها اونتر، خصني نكونستروي واحد لي زومورفيزم اللي تيمشي لي من هنا لهنا. هذه هي النقطه اللي بقات، خصني نكونستروي واحد لي زومورفيزم تيمشي من هنا لهنا. فوالا كيفاش نكونستروي هاد لي زومورفيزم؟ هاد لي زومورفيزم هذا خصو يكون تيمشي من اش فوا كا، من اش فوا كا كوسيونتي بار اش vers k كوسيونتي بار اش انتر كا. فوالا هذا هو. باش نقول عندي ان ايزومورفيزم، دابا الا خدينا قلنا خص يكون تيمشي من اش فوا كا كوسيونتي بار اش، تيمشي لي الكا كوسيونتي بار اش انتر كا. دابا الا لاحظتيو اش انتر كا
دابا الا سمينا مثلا هذه حيدنا من هاد اش انتر كا من هنا، حيدنا من هنا هاد اش انتر كا وسمينا الا جينا نحسبوا الكير دو اف، هذا كي اسوسي شاك اكس، شاك اكس دونكا اللي تعطيلو اكس بار. الا جينا نحسبوا الكير ديال اف شنو تيساوي؟ هو لونسومبل دي x appartient à k tel que f de x est égal à x bar est égal à o bar. هذا هو الكير دو اف tel que f de x est égal à x bar est égal à o bar. يعني f de x bar égal f de x bar est égal à o bar. إلا كانت f de x bar est égal à o bar تعني بأن k appartient، حيت دابا هاد o bar وهاد x bar هذا راه لا كلاس دو x موديلو h، وهذا لا كلاس دو x موديلو لا كلاس دو e موديلو. دونك عقلتيو في الفيديو السابق قلت لكم إلا كان x bar égal à o bar هو لونسومبل دي x appartient à k tel que x appartient، إلا كان x bar égal à o bar يعني x appartient à h. l'ensemble des x appartiennent à k tel que x appartient à h هذا راه ما هو غير h انتر k، هذا راه هو h انتر k. دونك انا حصلت بان الكير دو f est égal à h انتر k. Donc le curve de f est égal à h inter k d'après le premier théorème des homomorphismes. هذا un homomorphisme راه باينه، هذا homomorphisme. D'après le premier théorème des homomorphismes, K quotienté par le curve de f est isomorphe à l'image de f اللي هي هذه. وهذه راها surjective، يكون l'image de f est égal à h fois k، هذه راه surjective. سهله باش تمونطريها، تاخذ واحد اكس بار كاين هنا واي اكس بار سيرجكتيف كانونيكمون، اي اكس بار خديتيه كاين في اش فوا كا راه ضروري خص يكون عنده واحد لونتيسيتون، راه سيرجكتيف باينه، اف اي سيرجكتيف راه باينه، ما يمكنش ما تكونش سيرجكتيف، حيت هنا لي زيكس بار ضروري خص يكون عندهم دي زونتيسيتون كاينين في الجي، دونك راه بيان هذيك لا سيرجكسيون ما فيهاش مشكل. Donc on a دابا هنا نقولوا d'après le premier théorème des homomorphismes K quotienté par le curve de f اللي تساوي لي h inter K est isomorphe à l'image de f اللي هي مهما هي سيرجكتيف تكون l'image de f هي h fois K quotienté par h. صافي هذه هي القضيه اللي كاينه، l'image de f قلنا غتكون تساوي h fois K quotienté par h. وغادي نكون ساليت الفيديو، والفيديو الجاي ان شاء الله ندير فيه التروازيام تيوريم دي زومورفيزم اللي هي نفس الشيء، هذه الخدمه ديال التروازيام تيوريم دي زومورفيزم نفس القالب ما فيهاش شي حاجه كثيره. فوالا هذا ما كاين. نشوف واش شي حاجه خاصني نزيدها. بروميير تيوريم دي زومورفيزم طلع عليها، دوزيام تيوريم دي زومورفيزم. دونك دابا الان هادشي اللي كاين، هاد السيرجيكسيون هادي هي افير حتى ديروها، هاد السيرجيكسيون حتى ديروها. يعني شنو تاخذ واحد الكلاس كاينه تما خصك تلقى عندها اينونتيسيتون، ماشي كانونيكمون هادي، ماشي كانونيكمون، هاد السيرجيكسيون ني با كانونيك، خصها تمونطا ني با كانونيك، ضروري خصكم تمونطريوها. المهم الانسان يدير معاه شي محاوله ولا ما بانتلكمش الفيديو الجاي ان شاء الله نمونطريها لكم فيه، هذه هي. ولا كاع نديرها لكم دابا ماشي مشكل، نجيو حنا نديرو مثلا الا بغينا ناخذوا واحد الكلاس كاين هنا كيفاش يكون تيكتب اكس بار يكون تيكتب على اش بوان كا بار، يكون تيكتب على اش بوان كا بار، و اش بوان كا شنو تكون تساوي؟ اش بوان كا بار شنو تكون تساوي اش بوان كا بار؟ لا كلاس دو اش بوان كا شكون هو؟ هو اش بوان كا اش بوان كا فوا اش بوان كا. حيت علاش؟ راه كنت نديرها لكم، كنقول لكم اكس بار لا كلاس دو اكس موديلو اش، كنت نديرها لكم تنقول لكم اكس بار لا كلاس دو اكس موديلو اش راه هو اكس اش. دونك اش بوان كا بار هو غرون اش بوان
grand K. La classe de X. و H point K راه distingué dans G. هذه H point K هذه راه distingué dans G. هي راه ما مونطريتهاش. ما مونطريتش بأن H point K distingué dans G حتى تمونطريوها. راه ساهلة باش نمونطريها. سو ليبوتيز ديال أن H distingué dans G. هنا هادي ديستانغي شنو تكون تساوي هادي؟ شنو تكون تساوي؟ هنا هي ديستانغي غتكون تساوي اش بوان كا فوا اش بوان كا. فوالا. هاد كا هاد كا اش غران اش بوان غران كا. دابا هنا هاد لا كلاس هاد لا كلاس اللي درنا هنا هاد ليغاليتي نردو البال. هاد المسألة راه شي شويه فيها ديال الدوخه ديال هاد لا كلاس اللي درنا هنا. هذا راه كلاس اللي درنا هنايا بوان كا اش بوان كا. راه هذا كلاس موديلو كا موديلو اش بوان كا. هذا راه كلاس موديلو اش بوان كا. نمسح هاد الصبوره باش تبان لكم الفكره مزيان. شتي هاد لا كلاس اللي درت هنا اكس بار راه هذا اللي درت له اش بوان كا فوا اش بوان كا كونطاش. هذا راه كلاس موديلو اش بوان كا. دابا اللي جيت انا هاد اكس بار هذا اللي كتبتو عليها شكل اش بوان كا صغيره بار. هاد اش بوان كا راه إليمون دو جي. وبشحال اللي عندي بشحال ديال سو جروب اللي عندي ديستينغي في الجي. عندي اش ديستينغي في الجي وعندي اش بوان كا عندي حتى هادي ديستينغي في الجي. هي اللي قلت لكم خصكم تمونطريو بانها ديستينغي. عندي اش ديستينغي وعندي اش بوان كا حتى هي ديستينغي وحتى اش انتر كا ديستينغي دون كا. دونك ديك اش بوان كا راه إليمون دو غران اش فوا غران كا. الا كان إليمون دو غران اش فوا راه إليمون دو جي. دونك يمكن لي نهضر على الكلاس ديالو موديلو اش ويمكن لي نهضر على الكلاس ديالو موديلو غران اش بوان كا اللي هو هذا. دونك انا جيت نهضر على الكلاس ديالو موديلو اش. شنو هو الكلاس ديالو موديلو اش؟ هو اش بوان كا فوا اش. هذا هو الكلاس ديالو موديلو اش. هو اش بوان كا فوا اش. وكم اش اي ديستينغي دون جي اللي تتساوي اش فوا اش بوان كا. هادي فين ابارتيان هادي راه هي اش. راه اش غران اش فواحد اش اللي هو اش ديالها راه هي اش. دونك هادشي شنو تيساوي اش بوان كا. وشنو هي اش بوان كا؟ ما هي غير كلاس دوكا. هادي هي لا كلاس دوكا. لا كلاس دوكا موديلو اش حيت هنا عندي اش. لا كلاس دوكا موديلو اش. هادي هي لا كلاس دوكا موديلو اش. دونك هنا خديت واحد ليليمون فين كاين هنا ولقيتو يعني اي كلاس كاينه هنايا في هاد الجروب كوسيون. اي كلاس كاينه في هاد الجروب كوسيون راه كاينه في الجروب كوسيون. كاينه في الجروب كوسيون وكاينه في موديلو كا. وي كاينه في وي اي إليمون اكس بار لقيتو تيتكتب على شكل كا بار.
اي كلاس موديلو اش، اي كلاس اكس بار، اي كلاس اكس بار خديتها هنا، اي كلاس تبعوا معايا وركزوا معايا هنا راه شي صعيب شي شويه. اي كلاس خديتها هنا موديلو اش بوان كا راه لقيتها راه هي موديلو اش. هادي موديلو اش بوان كا، يعني اي كلاس موديلو اش بوان كا سي ان كلاس موديلو اش اللي فيها الكا، وهذا الكا هذا ابارتيان لو كا ابارتيان اكا، الكا ابارتيان اكا. دونك اي اكس بار خديتو هنايا لقيت بان عنده اون انتيسيدون. المهم انا عارف بان الاغلبيه ما عادش يكون فهمني في هذا الباساج هذا، الا القليل اللي غادي يفهم هذا الشرح هذا. المهم نتمنى الا كان غير واحد ولا جوج فهموني هنا راه مزيان في هذا الديمونستراسيون هذه راه مزيان، حيت ديك موديلو اش موديلو كا موديلو اش بوان 4 تدوخ شي شويه. المهم الا شي واحد ما فهمش هذا الشيء هذا هو يسمع الهضره اللي تنقول، يعاود يرجع الفيديو اللور ويتصنت الهضره. راه اي هضره تنقولها راه ما تنخرجهاش عبثا، باش تعرفوا هذه القضيه هذه. تصنت الهضره اللي تنقول مزيان ورجع للفيديو وعاود له ورجع له وعاود له ورجع له وعاود له تفهم مزيان. راه ما تنطلقش الهضره هي عبثا، اي هضره تنقولها راه عندها واحد الدلاله ديالها وتشير لشي حاجه. دونك هذه هي الفكره. اي باغ سويت راه عندنا سيرجيكسيون، هنا هي سيرجيكسيون. دونك ليماج دو اف بار ايكال اش بوان كا كوسيونتي بار اش. غادي نكون ساليت فيديو، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، الى فيديو قادم ان شاء الله.